Salam alaikum, chers étudiants et chères étudiantes. اليوم حنشوفوا مع بعضنا le cours تاع les paramètres de forme أو مقاييس الشكل. شفنا قبل في les cours اللي فاتوا les paramètres de position et les paramètres de dispersion. Les paramètres de position كانوا يمدونا فكرة حول تموضع القيم. C'est pour ça سميناهم بمقاييس الموضع. كي نقول فكرة حول تموضع القيم بمعنى فكرة حول القيمة السائدة في السلسلة وين تتمركز وتتوسط قيم السلسلة. بصح المقاييس هادوما يعني ce sont des paramètres intéressants بصح ماهمش des paramètres suffisants، يعني باه نقدر ندير وصف كامل للسلسلة. يعني المقاييس هادوما ماهيش كافية. وعلاه مش كافية؟ لأنها ما تقيسش اختلاف القيم. اسكو كاين تباين وتشتت في القيم ولا القيم متقاربة. سي بور سا رحنا درنا مقاييس لا ديسبيرسيون، مقاييس التشتت، باه نقيسو اسكو درجة اختلاف بين القيم. باغ اكزومبل نقدر نلقى دو فاريابل عندهم نفس لا موين بس توزيع القيم مختلف جدا. مش معناها نلقى عندهم نفس لا موين ميم حتى كي نجي نرسم المنحنى احنا ما نلقاش التوزيع نفسه مالغري كو عندهم نفس لا موين. دونك سي بور سا مقاييس الموضع ما تكفيش وحدها، زدنا لها مقاييس التشتت باه نقيسو درجة تباين ولا تشتت القيم فيما بينها، ولا نقدر نقارن سلسلتين من حيث التشتت، اسكو السلسلة الأولى راهي أكثر تشتت من السلسلة الثانية أو العكس. دونك لي بارامتر دو بوزيسيون اي لي بارامتر دو ديسبيرسيون راهم يلخصولي لي دوني تاع أي ظاهرة في صورة أرقام. الأرقام هادوما تمدلنا فكرة عن خصائص التوزيع من حيث اسكو شغل وين تتموضع القيم، اكبر قيمه وين تتموضع وين تتوسط، اسكو لي دوني متقاربين ولا مقراب لبعضهم. الوصف هذا كامل تنقص الدقه المطلوبه فيما يخص انتشار لي دوني على المنحنى البياني الممثل لها من حيث التواء المنحنى او تفلتح المنحنى عن وضعه الطبيعي. عندنا منحنى يجي في وضعه الطبيعي، دوك نشوفوهم بعد على شكل جرس عادي وضع طبيعي، والوضع الطبيعي الثاني من حيث الالتواء يكون متماثل. انا في حالة التماثل شغل احنا حنشوفوا مقاييس الشكل باه نقيسو الالتواء وتفلتح المنحنى البياني. دوك نشوفوا مع بعضنا. نبداو في مقاييس الشكل حنشوفوا لا ديسيمتري يعني الالتواء، وراح نشوفوا لابلاتيسمون معناها التفلتح. دوك نشوفوا عنصر بعنصر، نشوفوا مع بعضنا. لي بارامتر دو فورم او مقاييس الشكل وش هما كتعريف برك بسيط، هما مقاييس يمدوا فكرة حول تماثل ولا عدم تماثل توزيع سلسلة، وحول اوسي لابلاتيسمون بالعربية نقولوا تفلتح توزيع سلسلة. دوك حنشوفوا زوج حوايج، حنشوفوا من ناحية لا سيمتري التماثل او عدم تماثل، ومن ناحية حنشوفوا اسكو المنحنى راهو مدبب ولا مفرطح، حنشوفهم بعد. دونك اول حاجة نبداو باللا سيمتري. اسيمتري هو عكس سيمتري. سيمتري معناها تماثل منحنى. ما معنى توزيع متماثل؟ معناها صديق مبدئيا يعني كتعريف ما معنى توزيع متماثل. كي نجي نرسم هيستوغرام مدرج تكراري ولا كي نرسم المخطط بالاعمده راح نشوف باللي المنحنتين مشو مايل ولا ملتوي على جهه، يعني كيما الجهه اليمنى كيما الجهه اليسرى، عنده اكس دو سيمتري، عنده محور تاع تماثل. دونك هذا كتعريف انجلي. لو مو اسيمتري معناها عدم تماثل او التواء نقولوا له سكيونس. سي جوست جو vous ai donné le terme en anglais بركا باش تعرفوه برك سي تو. دونك واش عندنا واش نسحق نعرف من في الديابو هذا واش عندي مقاييس الشكل واش من فكره تمدليه حول توزيع المنحنى. قلنا عندنا لا سيمتري اي لابلاتيسمون، وقلنا تاني ما معنى منحنى متماثل، يعني كما قلت لكم عنده اكس تاع تماثل، محور تماثل ولا محور تناظر، يعني ما يكونش مايل لجهه، متماثل جاي قد الجهه اليمنى قد الجهه اليسرى. لو مو اسيمتريك ولا نقولوا منحنى توزيع ولا لا ديستريبيسيون اي اسيمتريك ولا ديسيمتريك كيف
اسيمتريك ديسيمتريك معناها غير متماثل، بمعنى راهو ملتوي مايل لجهه معينه، يا اما اليمنى ولا اليسرى. وكي نقولوا منحنى سيمتريك معناها متماثل، قد الجهه اليمنى قد الجهه اليسرى. دركا واش حنشوفوا مع بعضنا لو بيوت تاع الكور هذا، كيف نعرف انا اسكو المنحنى تاعي راهو متماثل ولا غير متماثل. من حي ساتيغ بلا ما حتى نروح نرسم ولا ساتيغ ندي فكره اوسي من لو دياغرام، معليش حيمد لي فكره، بس انا حابه نلقاها مثلا من المقاييس الموضع. ديجا كي نجي نحسب ديجا تبان لي اسكو المنحنى متماثل او غير متماثل. بعد لما نحسب الحساب هكا نشوف نقارن، حنقارن ما بين كلكو بارامتر حنشوفهم درك، و اوسي راح نشوف نقدر نحسب مدى الالتواء. صديق مثلا راني طحت في منحنى غير متماثل، اسكو راهو ملتوي ياسر اليمين، يعني بدرجة الالتواء، اسكو الالتواء كبير ولا الالتواء قليل. دونك هذا باش حنشوفوهم بعد. دونك نبداو راح نقيسو وراح نميزور دو لا سيميتري، يعني كيفاه نقيسو التواء منحنى، ولا كيف نعرفو بلي المنحنى. دونك زوج حوايج، كيف نعرفو بلي المنحنى راهو غير متماثل، وكيفاه نقيسو درجة الالتواء. كيف حنعرف باللي المنحنى تاعي ولا توزيع المنحنى تاعي راهو متماثل؟ c'est-à-dire ما نكونش راسمه ديجا، يعني انطلاقا من لو مود ولا ميديان والاكس بار. لا ديستريبيوشن بارفيتمون سيميتريك، كيما نقولوا بالعربيه المنحنى راهو جد متماثل. وقتاه كيعود لو مود ايغال لا ميديان ايغال اكس بار، يعني عندهم لي 3 فالور راهم قد بعضها. دونك كي نقارنوا ما بين لا موين اريثميتيك اللي هو الوسط الحسابي ولا ميديان والمنوال، المقارنه هذه راح تقدر تمد لي فكره على شكل منحنى التوزيع. اسكو المنحنى راهو متماثل ملتوي الى اليمين او ملتوي الى اليسار. لو بروميير كا سي وين يكون عندي لا ديستريبيوشن بارفيتمون سيميتريك باردون. دونك واش معناها التوزيع راهو جد متماثل، كيعود عندي لو مود ايغال لا ميديان ايغال اكس بار. وقاعد نشوف لتحت في رسمت لكم عطيتكم لي غراف مكتوبه سيميتريك متماثل، هاي باينه كتشوفوا بلي كتشوفوا فيه لاكس دو سيميتري. وبيان سور القمه العليا اللي كان الفوق هي قمه لو مود، صديق هي نفسها لا ميديان هي نفسها لا موين. نروحوا وهذا سي لو كان مثالي كيما نقولوا. نروحوا لا ديستريبيوشن اسيميتريك ولا ديسيميتريك، معناها غير متماثل ولا ملتوي. لا ميم شوز، كلمه غير متماثل معناها ملتوي. ايتالي فيغ لا دروات معناها ملتوي لليمين ولا الى اليمين ولا مائل لليمين. كيف نقول كلمه ملتوي ولا مائل سي لا ميم شوز. وقت يكون منحنى التوزيع تاعي راهو ايتالي ا دروات، وقته كيعود لو مود اقل من لا ميديان اقل من اكس بار، وكتشوفوا فيه المنحنى راهو مايل رايح لليمين هكا ايتالي فيغ لا دروات، ماهوش متماثل. اي اخر حاجه وقت لا ديستريبيوشن راهي ديسيميتريك ايتالي فيغ لا غوش، معناها توزيع منحنى راهو ملتوي غير متماثل ملتوي الى اليسار. وقتها كيعود العكس، لو مود هو اكبر قيمه، ومن بعد باه تجي لا ميديان، ومن بعد باه تجي اكس بار، اي مكتوبه ايتالي فيغ لا غوش. دونك حنا نحفظوا غير المصطلح تاع ايتالي فيغ لا دروات و ايتالي فيغ لا غوش، داكوغ. ما نحفظوش هذيك اوبليغا ا دروات اي اوبليغا ا غوش، با لا بين. حفظوا لي غير سور لي كا ديما، قصدي مش حفظوا لي، قصدي لو تيرم اللي حنستعملو بوكو بلوس سي سيميتريك ولا متماثل، ديسيميتريك ايتالي فيغ لا دروات يعني ملتوي اليمين، و ديسيميتريك ايتالي فيغ لا غوش، وباينين في الديسان باين. دونك هادوما اشكال منحنى التوزيع كيفاه نلقاه. عندنا اون بيتيت ريمارك، واش تقولنا ريمارك في اون سيري اونيمودال، يعني في سلسله عندها منوال واحد برك اي تري بروش دو لا سيميتري، معناها عندها التواء بس حيكون التواء قليل برك، يعني مش التواء كبير. ومن بعد حنشوفوا كيف نعرفوا بلي عندنا التواء قليل، كيف نقيسوا مدى الالتواء. حنشوفوا معاملات نقيسوا بهم التواء منحنى اي تري بروش دو لا سيميتري. دونك عندنا زوج حوايج، كتعود عندنا في سلسله راهي تحتوي على منوال واحد، وراهي
ماهيش كما نقولوا قريب من التماثل. صح كاين المنحنى تاعي مش متماثل بصح مش ملتوي بدرجه كبيره، قليل الالتواء بالعربيه. لا غولاسيون هذه راهي محققه. واش تقول لا غولاسيون؟ x بار موان ام او ايغال 3 فوا x بار موان لا ميديان. باش ندير بها لا غولاسيون هذه كي نكون في سلسله تحتوي على منوال واحد ورانا عندي التواء بصح قليل، خلاه الالتواء تاعي ما يهمش نحو اليمين ولا نحو اليسار، ونكون نعلم ديجا اكس بار، ونكون نعلم باغ اكزومبل لو مود، نقدر نستنتجه نحسب لا ميديان. او باغ اكزومبل كون نعلم لا ميديان اي لو مود ونستنتجه اكس بار، يعني نقدر العلاقه هذه يكون نعرف جوست معيارين من لي 3 من 3 معايير اللي عندي هنا، ونستنتج الثالث باستعمال العلاقه هذه. شرط انه تكون تحتوي على منها الواحد وقليل الالتواء. غالبا الاناليز كما كنت نهضر درك بعد قلت لكم شغل التحليل باغ اكزومبل تاع كي نخزر مع لو دياغرام اون باطون مخطط الاعمده ولا مدرج تكراري، يقدر يعطيني فكره باللي اسكو المنحنى التوزيع تاعي ولا التوزيع تاعي راهو متماثل ولا لا. كيف مخطط بالعلبه اللي شفناه في لا فوا باسي في لي كور اللي قبل، مخطط بالعلبه وسي يقدر يعطيني فكره على تماثل السلسله ولا لا، اسكو السلسله متماثله ولا لا. مخطط العلبه كيعود يجيني في النص كلش في النص هكا، يعني الخطوط اللي يجيو من اكس ماكس من الاكس مين والمادي يجي في النص، والمخطط بالعلبه ديك تجينا في النص. دونك هنا رانا نحكي على منحنى متماثل. سينو نقدر نقول بلي المنحنى غير متماثل. دونك ولا في الرسم تاعي حطيت لكم رسم، ما حطيتش مثال ولا حاجه، جوست نعطيكم فكره. دونك الرسم هذا اللي مقابلني عندها مخطط العلبه اللي عنده من تحت، وهاو هذا مخطط الاعمده. قاعدين نشوفوا باللي تشوفوا كيفاه منحنى التوزيع تاعو كيفاه جاي وملتوي، باينه بلي اسكو متماثل المنحنى هذا لا. ça se voit déjà تسمى كي نرسم لو دياغرام اون باطون ولا نرسم مدرج التكراري ولا مخطط بالعلبه، عندي فكره اسكو ديجا المنحنى تاعي ملتوي ولا لا. بصح il est vraiment possible، يعني قادرين بالامكان نزيدوا شغل كاكثر دقه ان عدم التماثل والالتواء تاعنا نقدر نقول اسكو ملتوي بدرجه عاليه، يعني اسكو قليل الالتواء ولا كبير الالتواء. بواسطه وش؟ بواسطه فيا ça veut dire بواسطه لو كوفيسيون داسيمتري، يعني معامل الالتواء. تسمى اول حاجه يعني في لو كور تاعنا في الرسم، اول حاجه الرسم ديالي اللي حنرسمو تاع لا ريبريزونطاسيون غرافيك نقدر نعرف اسكو المنحنى تاعي متماثل او لا. بدون رسم نقدر نقارن ما بين لو مود اكس بار و ام او باش نعرف اسكو المنحنى متماثل ولا غير متماثل، ولا كان غير متماثل اسكو غير متماثل لليمين ولا غير متماثل لليسار. حابين دركا الخدمه تاعنا تكون اكثر دقه، حابين نعرفوا معامل الالتواء، نقدروا قيمه الالتواء هذيك. حنحسبوها بواسطه معاملات، حنشوفوا 3 يونا بلوس، حنا في لو كور تاعنا نطرقوا غير 3 نسحقوهم. دونك قبل ما نطرقوا المعاملات هذوما لي كوفيسيون داسيمتري يعني معامل الالتواء، راح نسحقوا اون ديفينيسيون. Désolé, coupe à l'audio, donc c'est la suite du premier audio. Donc حبسنا قلنا نسحقوا راح نسحقوا une définition. La définition هذه واش سي كوا؟ سي حنعرفوا واش معناها لي مومون لو زوم هذوما هما عباره عن معامل عباره عن ان بارامتر، عباره عن مقياس راح نحسب به نسحقوا في حساب لي كوفيسيون داسيمتري وفي لي كوفيسيون دابلاتيسمون. يعني كاين كيلكو كوفيسيون نسحق فيهم لا فورمول هذه، اي سورتو نسحق لي مومون سونطري دوردر ار. دونك اول حاجه قبل ما نروح لي مومون سونطري دوردر ار راح نسحق ما معنى مومون ا لوريجين دوردر ار. مومون ا لوريجين دوردر ار هو لو بارامتر او المقياس ولا معيار اسمه سميناه ام بريم ار ويتحسب لا فورمول هذه. Si je remarque bien qu'on r égale à 1 يولي le moment d'ordre à l'origine هذا pour r égale à 1 هو نفسه x bar. واش معناها moment centré d'ordre r؟ راح نسحقو من بعد في الحساب. moment centré d'ordre r 1 2 3. Donc le moment centré d'ordre r
راهي نحسبو بلا فورمول هاديه. واش لا ديفيرونس كي نحسب لو مومون سونطري ولا هذا؟ لو مومون سونطري راح يكون ناقص اكس اي من اكس بار. سي جو remarque bien كيعود في لو مومون سونطري دوردر 2 هو نفسه التباين، لا ميم فورمول تاع التباين. و pour le moment à l'origine d'ordre R كيعود R égale à 1 نفسه الوسط الحسابي. دونك هادوما راهم عباره عن معاملات راح نسحقهم من بعد في الحساب تاع coefficient d'asymétrie ولا coefficient d'aplatissement. Les moments d'origine d'ordre R نسميهم العزوم، و les moments centrés d'ordre R نسميهم العزوم المركزيه. هاد لي مومون راهم يعمونا يجينيراليز لا بلوبار دي بارامتر، يعني اغلب لي بارامتر يعموهم لنا. عندنا بالاخص من اجل R égale à 1 كي قلت لكم بقيله M prime 1 هو نفسه X بار، يعني جوست ما تعوضوا في القانون تاع لي مومون دوردر N، مومون d'origine d'ordre N pour R égale à 1 d'ordre R عفوا pour R égale à 1 هو نفسه X بار. نروحوا للمومون سونطري pour R égale à 1 نلقاوها ديما 0. La somme ta xi moins x bar fois ni sur grand N indique que dima elle vaut 0, quels que soient les paramètres, quelles que soient les données les an. Et pour R égale à 2, c'est la variance. Les l'écart type au carré. Donc dima M2 rahou dima positif. D'accord? Nous verrons plus loin que les moments centrés d'ordre supérieur sont utilisés pour mesurer la symétrie et l'aplatissement. يعني حنشوفوا دركا كي نكملوا حنشوفوا لي كوفيسيون، راح نشوفوا من بعضنا معامله الالتواء، وراح نشوفوا من بعد معامل التفرطح l'aplatissement. راح نشوفوا مع بعضنا باللي حنسحقوا لي مومون سونطري دوردر 3 و دوردر 4 في لي كالكول تاع لي كوفيسيون تاعنا. نبداو مع بعضنا لي كوفيسيون داسيمتري او معاملات الالتواء. حنبداو عندنا في لو كور تاعنا قلت لكم عندنا 3. حنبداو بكوفيسيون دو يول. لو كوفيسيون دو يول هاو القانون تاعو. دونك après la simplification on va juste prendre les تحت. donc سميتو CY coefficient de Joule. CY هو la division تاع Q3 plus Q1 moins 2 ME اللي هي la médiane sur Q3 moins Q1. Donc ME c'est la médiane, Q1 c'est le premier quartile et Q3 c'est le troisième quartile. Donc là, déjà la série, je peux facilement calculer le coefficient Taïoul. بعد ما حسبت le coefficient de Joule, donc انا نسحق le coefficient بنقيس الالتواء. donc لكن le coefficient de Joule est égal à 0 معناها توزيع تاعي راهو متماثل. لكن le coefficient de Joule راهو بوزيتيف معناها توزيع تاعي راهو غير متماثل ملتوي نحو اليمين étalé vers la droite. لكن le coefficient est négatif معناها توزيع تاعي راهو كيف il est asymétrique étalé vers la gauche، يعني غير متماثل ملتوي نحو اليسار. D'accord? On a un exemple, j'aimerais bien donc comme un exemple de référence à peu près. Donc on a un tableau fait les classes, les fiat, on a l'effectif ou on a l'effectif cumulé croissant. Donc on a تكرار وتكرار مجمع السعد. Bon, شرحنا قبل فنحسبوا le premier quartile et le troisième quartile. Donc ou la médiane. Donc on a حسبنا le premier quartile, حسبنا le troisième quartile pardon, وحسبنا le deuxième quartile اللي هو la médiane. Donc on a besoin des trois quartiles. حسبناهم في 3 وطبقنا القانون تحصلنا على الكوفيسيون دو يول ايغال -0.02. هذا في الحاله دي اول حاجه مادام نيجاتيف راهو غير متماثل ملتوي نحو اليسار. اون فرونسي باش نقول ونسحق باسكو نسحق لي تيرم، نسحقكم تكتبوا لي تيرم. دونك لازم تقولوا لي بلي لا ديستريبيوشن elle est pas symétrique, donc elle est asymétrique étalée vers la gauche. نشوفوا un deuxième coefficient اللي هو coefficient de Pearson. Coefficient de Pearson il s'exprime par la formule هادية. On va calculer la différence ما بين x bar ناقص MO على l'écart type. Donc x bar هو الوسط الحسابي، MO هو le mode، واللي تحت هو l'écart type de la série يعني الانحراف المعياري اللي هو جذر التباين. D'accord. بعد ما نحسبوا le coefficient de Pearson راهي نفس si vous remarquez bien c'est-à-dire راهي نفس الحاجة بالنسبة للكوفيسيون اليول.
دونك سي لو كوفيسيون دو بيرسون ايغال 0 نقولوا باللي التوزيع راهو متماثل. اذا كان موجب نقولوا راهو غير متماثل ملتوي نحو اليمين ايتالي فيغ لا دروات. اذا كان سالب نقول باللي غير متماثل اسيميتريك ايتالي فيغ لا غوش ملتوي نحو اليسار. دونك هذه طريقه بنحسب بنقيس الالتواء باستعمال معامل بيرسون. On va reprendre نفس l'exemple اللي شفناه بقيلة. Donc سميتو un exemple de référence. Donc اللي حنرجع به à chaque fois. Si je reprends le même exemple, donc حسبت به معامل يول وقلت بلي قليل الالتواء نحو اليسار. Donc عندي la médiane تاعي هي 136,5 Q1 107,5 كيف حسبنا Q3 وحسبنا معامل يول. راح نحسبو دركا باسكو حنستعملو لو كوفيسيون دو بيرسون. دونك واش نسحق في المعامل تاع بيرسون؟ نسحق الوسط الحسابي ونسحق لي كارتيب ونسحق المود. دونك الوسط الحسابي حسبته سي 131. التباين كي نابليكيو لا فورمول القانون تاع التباين راح نلقاه 35,03 ولو مود بعد الحساب راح يجينا 141.42. كي نعوض القيم تاعي راح نلقاه باللي -0.029. إذا vous remarquez bien que معامل بيرسون ويول ماهوش بعاد على بعضهم ياسر، بريسك نفس القيمة أقل من صفر. دونك راهو سالب، دونك راح نقول باللي راهو غير متماثل ملتوي نحو اليسار. ومادام قيمة قليلة نقدر نقول باللي قليل الالتواء. كل ما كانت القيمة قريبة للزيرو عندي الحق وجي لدغوا باه نكتب قليل الالتواء. كاين التواء صح بصح ماهوش بدرجة كبيرة، دونك نكتب قليل الالتواء. المنحنى هذايا قليل الالتواء ولا قريب من التماثل باسكو القيمة دي راهي بالتقريب زيرو. داكوغ. Maintenant on va voir le coefficient de Fischer. نشوفوا ثالث معامل للالتواء اللي هو coefficient de Fischer. هنا راح نستعملوا le moment centré d'ordre 3. في القانون تاع Fischer سميتو gamma 1. C'est القسمة تاع M3 sur l'écart type cube. M3 c'est quoi? C'est le moment centré d'ordre 3. Caractérisation de la symétrie avec le coefficient de Fischer. يعني كيفاش نقيس التواء باستعمال معامل فيشر. نفس الحكاية بالنسبة للمعاملات تاع يول وتاع بيرسون. كيعود معامل فيشر يساوي صفر، la distribution راهي symétrique. كيعود بوزيتيف راهي asymétrique étalée à droite. كيعود inférieur à 0 راهي asymétrique toujours étalée passage vers la gauche. Donc يتفارقوا les trois coefficients juste في القانون في لا فورمول. سينون كما نقولوا باه نقيسوا الالتواء ديما احد المعاملات كي تعود واحد فيهم يعني يول ولا فيشر ولا بيرسون كيعودوا يساويو زيرو، معناها راهو المنحنى التوزيع راهو متماثل. كيعودوا واحد فيهم موجب معناها راهو غير متماثل étalé vers la droite. كيعود واحد فيهم سالب غير متماثل étalé vers la gauche. Donc j'ai gardé le même exemple تاع بقيلة. دونك خليت نفس المثال. راح نحسب لو كوفيسيون دو فيشر. دونك نحط ديما باه نحسب دونك كوم اون ريمارك ديما باه نحسب باسكو في فيشر نسحق لو مومون دوردر 3. باه نحسب لو مومون دوردر 3 اوبليجي ندير ان تابلو هكا يجيني فيه خير. دونك نحط فيه لي سونتر باسكو هنا كا كونتينيو. سيتي با ان كا كونتينيو نحسب باكس اي عادي، هذه معروفه. تسمى لي كوفيسيون دو باردون لي مومون دوردر 3 كيما نحسب التباين كيما نحسبهم هما. دونك كيعود في كا كونتينيو نحط سي اي، كيعود في كا ديسكري هاو القانون فيه اكس اي. داكوغ. دركا كي نحسب القانون تاعي دونك نحط ان تابلو ديما دو بريفيرونس نحسب لي سي اي موان اكس بار كوب ونضربهم في لي ان اي. وباه نحسب القانون تاع فيشر اوبليجي نكون حاسبه لا فاريونس. وباه نحسب لا فاريون نكون حنحسب لي كارتيب باردون. وباه نحسب لي كارتيب اوبليجي نكون حاسبه قبل لا فاريونس. دونك حنخدم لو مومون دو 3 ماهيش بعيده على لا فاريونس. لا فاريونس سي ان اي نسحق لا سوم تاع لي ان اي في سي اي موان اكس بار او كاري. باغ كونطخ في لي مومون دوت نسحق او كوب. دونك بريسك نفس الخدمه. دونك نقسمهم على بعضهم راح نلقى موان 0.42 اي كالك. دونك معامل فيشر خرج لي حتى هو سالب. دونك نقدر نستنتج كيف باللي
باللي المنحنى تاعي غير متماثل ملتوي الى اليسار. هنا جو vous ai résumé باه يجيكم خير، باه تلقاكم باه تهزوا كما نقولوا في لو كور تاعكم. je vous ai fait un résumé تاع les trois coefficients. اي سي لا ميم شوز كيما قلت لكم بقيله كيما نحب نعرف نقيس درجه الالتواء اسكو ملتوي اليمين ولا اليسار. في ثلاثه راهم كيف كان يساوي في ثلاثه لا كان يساوي زيرو راهم سيميتريك، لا كان بوزيتيف ايتالي ولا ايتيري سي لا ميم شوز. انا كتبت ايتيري سي لا ميم شوز، ايتالي ولا ايتيري فيغ لا droite و inférieur à 0 راهم ايتيري vers la gauche. Donc là c'est un résumé دركا pour bien préciser les choses. Donc هادو هما les trois coefficients ولا ثلاث معاملات نقيسو بهم التواء سلسلة. la distribution في الحالة نورمال. دونك في الكا نورمال راكو تشوفو فيه المنحنى كيفاه جاي، في الحالة الطبيعية كون يكون طالع شوية عليه زايد يعني يكون فوقو هكا معناها نقولولو مدبب. en français نقولولو ليبتوكورتيك. مدبب en arabe. وكيعود اقل من الي ابلاتي يعني اقل جاي مفلطح ولا مفرطح ابلاتي بارابور الحاله الطبيعيه بارابور لا نورمال نسميوه بلاتيكورتيك. دونك يعود بوينتو مدبب، كيعود في الحاله الطبيعيه شفتوها اللي جاي في النص هو لا نورمال، وكيعود اقل خلاص هابط خلاص نسميوه الي ابلاتي نسميوه بلاتيكورتيك ولا مفرطح. هنا راح نتعلموا مع بعضنا كيفاه نقيسو لابلاتيسمون تاع الديستريبيوشن. يعني اسكو لا ديستريبيوشن تاعنا الشكل تاخد شكل منحنى بوينتو مدبب. بوينتو يعني يكون القمه تاعو عاليه على الحاله الطبيعيه، لان الحاله الطبيعيه قلنا بلي شفناها في البيان تاخد شكل جرس. و بوينتو يجي مدبب يجي عالي شويه نسميوه ان فرونسي ليبتوكورتيك. ولا نقدر نقبل ميم كنت تقولوا لي بوينتو. وفي الحالة الأخرى حيكون أبلاتي يعني جاي مفرطح أقل من الطبيعي، القيمة تاعو تكون أقل من الحالة الطبيعية. راح نشوفوا معامل فيشور وهي يعتمد معامل فيشور سميناه جاما 2، معامل فيشور في الاسيمتري سميناه جاما 1، وفيشور ديما يعتمد على العزوم المركزية. فيشور جاما 2 راهو يعتمد بشكل خاص على لو مومون سونطري دوردر 4 بشكل خاص. دوك من بعد نقولوا عليه. دونك جاما 2 واش يساوي؟ سي لا ديفيزيون تاع m4 على l'écart type à la puissance 4 ولا على la variance au carré. يعني في بلاصه ما نكتب écart type à la puissance 4 نقدر نكتب v carré، ونقدر نكتب في بلاصه v carré يخي v هو نفسه m2، يعني نقدر نكتب m4 على m2 كاري. العزم المركزي من الدرجة الثانية هو نفسه لا فاريانس هو نفسه l'écart type au carré. دونك ونقص 3 وعليه 3. pourquoi 3؟ c'est la question qui se pose. وعليه exactement moins 3. اول حاجة نقصوا 3 ومن بعد نحسبه. قبل ما نهضروا عليه وعليه 3 معامل فيشور كيعود 0. التوزيع تاعنا هو في الحالة الطبيعية في الحالة النورمال كيعود أكبر من الصفر. رانا في الحالة وين يكون بوينتو مدبب ليبتوكورتيك، ويكون سالب راه يكون بلاتيكورتيك جاي أبلاتي مفرطح، باسكو القمة تاع التوزيع تاعو راهي أقل من الحالة الطبيعية كيش ما شفناها درك. بوركوا نرجع لا كيسيون وعلاه موان 3 اكزاكتومون. موان 3 وعلاه باسكو المعامل شو اسمه لو مومون سونطري دوردر 4 ام 4 في الحاله الطبيعيه في التوزيع الطبيعي عشان لا لوا نورمال داخله في البروبابيليتي. مانيش حنحكي على البروبابيليتي بس هذه الفكره راهي جايه من الاحتمالات يعني في لا لوا نورمال من البروبابيليتي ليسونسيال ام 4 راح يهز 3 في الحالة ولا حاطينها 3 باسكو في الحالة الطبيعية في منحنى التوزيع الطبيعي نكون نحسبوا معامل معروفة دي معامل comment dirais-je le moment centré d'ordre 4 m 4 أو يساوي 3.
دايوغ سي بور سا ولا عندنا وقت نقولوا لا ديستريبيسيون راهي تكون طابقه على الحاله الطبيعيه كي نلقى معامل فيشور ايكالا 0 ça veut dire ام باهي يمد لنا معامل فيشور جاما 2 ايكالا 0 لازم ام 4 يساوي 3 داكوغ دونك سي بور سا نكومباريو مع 3 راح نقارنوا باسكو حنا قاعد نقولوا مفرطح ولا ابلاتي ولا بوينتو بارابور لشكون بارابور للحاله الطبيعيه بارابور للشكل الجرس في شكل الجرس معامل ام 4 هذايا لو مومون سونطري دوردر 4 ام 4 يدي ديما القيمه 3 دونك سي بور سا كنقارن مع 3 لكان فوق 3 ام 4 راهو فوق 3 راح يمد لي جاما 2 اكبر من 0 دونك راني فوق 3 راهو يجي دابا تفهموا خير باه تشفاو اكبر من 0 واش تجينا دونك لكن ام 4 راهو اكبر من 3 معناها معامل فيشور راح يكون موجب اكبر من 3 معناها راهو فوق المنحنى الطبيعي راهو فوق لا نورمال القيمه تجي اعلى فوق 3 دايوغ ولكن ام 4 راهو اقل من 3 معامل في يعني راهو تحت لا لوا راهو تحت الحاله الطبيعيه معامل فيشور راح يجيني سالب سي بارابور او 3 بقدر نقولوا المقارنه هذه بقدر نستنتجوا بلي راهو مدبب ولا مفرطح اي بوركوا ولا حنا قسمنا على لي كارتي دونك كيما قلت 4 تو سامبلومون حنا المعاملات هذوما نسيت ما قلتها لكمش في لا سيميتري المعاملات هذوما راهم ما عندهمش وحده يعني سوا يول في لا سيميتري شفنا يول وشفنا فيشور وشفنا بيرسون راهم كل فيهم قسمه المعاملات هذوما ما عندهمش وحده حنا باه ما نجيب باه حنا قلنا باللي نرجع هنا نرجع للكوفيسيون دابلاتيسمون تاعنا غاما 2 باه ما يكونش عنده وحده ام 4 قسمناه بالدم على لي كارتيب اس 4 باه تروح كما نقولوا الوحده مع الوحده باه يولي سون ديمونسيون ونقصنا 3 باه نقارنوه مع الحاله الطبيعيه دونك هذا وعلاه غاما 2 يساوي ام 4 sur les quartiers par la puissance 4 moins 3 والمعاملات الكل اللي راهم عندنا ما عندهم حتى واحد لكم لي كوفيسيون شفناهم الكل سوا في لابلاتيسمون سوا في لا سيميتري راهم سون ديمونسيون يعني ما عندهم حتى وحده داكوغ دونك بور بيان بريسيزي بركه ما عندهم حتى وحده من بعد فالوحده قياس ما كانش حاجه واحده اخرى نسيت باه نقولها لكم معامل فيشور وقتها يكون كبير معامل فيشور يكون كبير كل ما كان عندنا بوكو دو فالور يعني قيم كبيره تكون بعيده الواني على لا موين كل ما يكونوا القيم بعد ياسر على موين كل ما يكون معامل فيشور كبير وهذه راجعه انه معامل فيشور يعتمد على لو مومون سونطري هذوما لي مومون سونطري في القوانين تاعهم الكل رانا عندنا لا سوم تاع لو برودوي ان اي في اكس اي موان اكس بار على بيسانس قوه دونك الفرق ما بين اكس اي موان اكس بار دونك كل القيمه هذه c'est une somme et tout donc وقت تكون كبيره كل ما كانوا لي فالور اللي عندنا بعاد على لا موين on a comme exemple 3 figures يعني pour mieux assimiler les choses عندنا 3 figures وين عندنا راسمين في chaque figure المنحنى تاع لا ديستريبيسيون نورمال منحنى التوزيع الطبيعي باه نقدروا نقارنوا لي كا الاخرين دونك في حاله وين معامل فيشور غاما 2 ايكال 0 راح نقولوا راح المنحنى تاعنا المدرج تاعنا راه يدي شكل منحنى طبيعي دونك يطابقوا دونك يكون تطابق ما بينه وبين شكل جرس دونك هنا رانا في الحاله الطبيعيه نقولوا بلي التوزيع تاعنا راهو طبيعي الى ميزوكورتيك ولا نورمال في حاله في لا فيغور 2 معامل فيشور كنا نحسبوه نلقاوه سوبيريور ا 0 دونك رانا في منحنى التوزيع ليبتوكورتيك معناها مدبب راهو بوينتو جاي فوق المنحنى تاع التوزيع اللي بالاحمر كون نرسمو منحنى تاع المدرج التكراري راح نلقاوه بوينتو على الحاله الطبيعيه في لو ترويزيام كا التوزيع تاعنا باين بلي الي بلاتيكورتيك ولا مفلطح شفتوا المدرج كيفاش جاي هاك مفلطح الي با بوينتو كونترير راهو اقل من لا نورمال راهو اقل من شكل الجرس راهو اقل من الحاله الطبيعيه راهو ابلاتي مفرطح الي بلاتيكورتيك هنا كون نحسبوا معامل فيشور في الحاله دي راح نلقاوه سالب
دونك هادوما لي 3 كا اللي عندنا من حيث l'aplatissement تاع المنحنى التوزيع ولا l'aplatissement تاع التوزيع généralement. Donc les paramètres de forme نقيسوهم من ناحيتين. من ناحية اسكو المنحنى ملتوي الى اليمين ولا ملتوي الى اليسار ولا متماثل، يعني ماهوش ملتوي متماثل. ومن ناحية اسكو il est pointu ولا راهو هابط il est platy ولا راهو في الحالة طبيعية. داكوغ. دونك هادوما اللي نعتمدو فيهم على لي بارامتر دو فورم. وشفنا في كل حالة يعني لا سيميتري ولا البلاتيسمون شفنا لي كوفيسيون اللي نستعملوهم باه نقيسو درجة اما تادير اسكو مفلطح ياسر ولا شوي ولا كما نقولوا لي بوينتو ولا في الكاتا الالتواء اسكو ملتوي اليمين ولا اليسار اي تو. دونك وفي لي كوفيسيون قلنا بلي سيغتان كوفيسيون يعتمدوا على لي مومون سونطري دوردر 3 و 4 اللي شفنا كيف نحسبوه. دونك هكا معناها كمل لو كور تاعنا. Si vous avez des questions, je vous invite à me contacter et bonne lecture.